السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. كيف العادة فيديو جديد ومحل جديد غنصوروا لكم اليوم، محل اللي كاين في قيصرية بانوراما سيدي معروف المستقبل. هذا المحل هذا كيجي حدا المحل ديال شاني ماروك، المحل ديال الشيلان، ملاصق معاه محل جديد يلا تحل، مختص في جميع انواع الملابس الداخليه، داكشي كاع اللي غتحتاجو ان شاء الله في الملابس الداخليه، سواء في les ensembles، legging، culottes coton 100%، les chemises، كلشي كلشي كلشي، اي حاجة بغيتوها كاينه في هذا المحل ديال غافيا. هانتوما غنوريكم موديلات ديال deux pièces ديال فيكتوريا سيكريت، les chemises satin تا هما كاينين، كيلوطات، هانتوما ديباردورات مشبكين، كولونات، هانتوما هادشي كامل 100% coton، شي حاجة الجودة ديال بصح، لاكين بجميع الاشكال. هانتوما اي موديل بغيتيه كتلقاه عند غافيا. غافيا اللي قلت لكم كتجي حدا المحل ديال شاني ماروك، المحل ديال الشينا. تريونف تا هما عندهم. هانتوما les ensembles ديال فيكتوريا سيكريت تا هما كاينين بالالوان والاشكال، les chemises كيما قلت لكم بالاشكال اللي فيهم l'éponge هنا، والاشكال والانواع والالوان. هانتوما deux pièces، les ensembles تا هما بالاشكال والانواع والالوان تا هما كذلك. هانتوما هادو تا هما، هانتوما محل جديد يلا دار افتتاح البارح، اللي خصها شي حاجة مرحبا بها، تجي عند يونس صاحب المحل ديال السيونس. مرحبا بك اخويا، ملي جاو عندك اخويا client تهلا فيهم. مرحبا. اش بغيت نقول لك، هادو شحال دايرين هادو؟ الثمن ديال ال client حسب 200 درهم. هادو ديال 300 درهم غيخليهم لكم 200 درهم، يعني هادو هما اللي خارجين دابا à la mode، شي حاجة واعرة ومستيل. ها نتوما هذا القصير ديالو، هذا une pièce بوحدو، deux pièces بديالو. هادو شحال دايرين؟ هادو كيتباعو ب 180 درهم. ها نتوما هادو ب180 درهم، داكشي مأنتك. شوف يعني كاين القصار وكاين بحال هكا اللي هابطين من التحت. هادو كيتباعو ب220، كيبقاو ب180 درهم. هانتوما هادو 180 درهم، فيهم الطونطيل، الثوب ديالهم ساتان واعر، ساتان اللي خفيف اللي بحال lycra، فيهم éponge من هنا، éponge بغيتي راه كتحيد راه كيتحيد. هانتوما بغيتي كتخليه باللوينات ديالهم. هانتوما هادو تا هما فيهم l'éponge من هنا، les chemises على شكل كسيواش كيجيو على هاد الشكل، شي حاجة ديال l'Espagne، شي حاجة واعرة. يعني كاين شكيلات بزاف. هانتوما اللي بغى يعرف المحل فين كاين، une fois تجيو عندنا عند حمادة بيجاما، سولونا على محل ديال غافيا غنعتو لكم. راه المحل ديال غافيا جا ملاصق مع المحل ديال شاني ماروك، باقي ما حلاتش، ملاصق معاها حداها. المهم هادشي اللي كاين، مرحبا بكم كاملين، ما تنساوش تدعموا القناة ديالنا بشي j'aime وشي commentaire، والناس اللي ما مابونينش يتابوناو معنا. تبارك الله عليكم.